السلام على رسول الله الى جيلة سيدنا محمد الله جلال. قلت لها حشومه. شوف شوف شوف، عيرات. لا لا، عرفتي هادي باش ما نبين سميتها غنحط لكم conversation هنايا. شوش قالت لي، شوف. اي واحد ماشي. مالك، شنو المشكل عندك؟ مشكل عندي اخويا. اللغه. français عندي فقيره. دابا المشكل نعاود لهم من الاول. كان كيشاطي مع وحده في application، ياك؟ زيد. كمل باش يقولوا انت اللي كتعاود. كنت كندوي معاه، شافت ال profil ديالي. قالت الله الله. شافت ال profil ديالي. profil ناضي، تصاور. المهم، شافت، هضرات معايا. ملي هضرنا وداك الشيء شويه وهي تقول لي واش انت ماشي فرنساوي؟ زعما ماشي فرنساوي، زعما قالت لك زعما واش انت لا. زيد قالت هنا لي في باري non، انا وزيد في نوريك فرنسا. ال message. قالت لي واش انت، حيت انا مع ديك بارطاجيو معاهم ال message، ماشي مشكل. زيد، قالت لك؟ شويه وي قلت لها راه مغربي انا. ملي سمعت مغربي ويتشوك ويدير لي bloque. بلوكات. ماشي اول ماشي حيت مغربي، حيت بليدار، بليدار. oui، بليدار. دابا الناس اللي هنا في فرنسا عارفين، دابا المغربيات ولا الجزائريات اللي كاينين هنايا، اللي خالقين هنا، اللي زيدين هنا، كيسحبوا راسهم فرنساويات. فاش كيهضروا مع شي واحد وكيكون مثلا جاي من البلاد، bloque. عرفت انا شحال من خطره طلعت لي علاش كنهضر لا مع شوف، المغربيات. ولكن حشومه والله، حشومه والله العظيم. ولكن باش عجبتك، علاش دبرت لك على قوري. انجليزيه هاي. وحده. إيه ارجع إيه سلام الى جيلة سيدنا محمد الله جلال. اما المغاربه معنا، الله يسلم، المغاربه everywhere. هذه ما عندهاش المشكل تهضر معاك بالاشاره مع وحده. باك منين نقازة. جاي؟ شوف. باك من النرويج. دراري نقازة، هذا المشكل هذا راه ما كنبغيش نهضر عليه. علاش ما كنبغيش نهضر عليه؟ دابا كينوضوا ليا مثلا دريات جايين من المغرب كيقول لك انت ضد المغربي. اعوذ بالله، مش ترجم. حنا راه المغربيات على راسنا وعينينا، ولكن المغربيات اللي خالقين هنا ديما هما اللي عندهم المشكل معانا. تيقول لك بليده. دابا شنو هو ما هذا؟ عنديش ذنبو مع هذا؟ ال français، شويه غنتعلم لها، فين كاين المشكل؟ ما يتزوج ما يتعرف. بلاتي بلاتي، بحال وحده هضرات معايا. هذوك صيفطات صحابنا لي مدارين. message. Just we talk hard. Sorry, sorry, we talk hard. وحده صيفطات لي message، قالت لي علاش انا fan ديالك، وانا صيفط لها message قلت لها اختي عندك واحد الحاجه سميتها bloque، بلوكيني. دابا اسمح لي قاطعتك، حنا باقي ما وصلناش لبنان. غير هو دابا انت المشكل اللي كدير حتى نتايا كتقولها salut ça va واتساب. لا لا، ماشي، شوف، ماشي تالي ديك انا نوريك هاي. جبد conversation. هاي هادي ما هضرتش معايا. I will explain to you. Yes, Just it's okay. wait. It's okay, no worry. ولكن الانجليزي اللي دبرت على كي داير؟ يقول لها واش قابل عليا. دابا خاصني نبقى دابا انا ندير الترجمه، واخا تخلصني اخويا. لا راك صافي، غندير traduction. المراه شنو خاص؟ الله يكثر خير، ندبر لك على المرأة. سيري. وري دابا ال message، وري ال message. نصيحه الدراري اللي كيجيو هنايا، surtout فرنسا ولا باري، بغيتي تصوفي قوريه اخويا من الاخر. والله داكشي والله علاش ما ما كان تسولك واش بليدار ولا عندك الاوراق ولا. داكشي علاش ما كنبغيش نهضر مع شي وحده، حيت فين كدوي معاك ولكن كتعرف. دابا غندير واحد plan زوين à part هذا الموضوع انه intéressant. دابا مثلا باش كتدخل الدريات في انستا، هذيك l'application. سلام، ça va؟ هاي قالت لك ça va et toi، شنو تقول لها؟ ça va الحمد لله، t'habites où؟ كتقول لي فين انا ساكنة؟ مثلا j'habite à Paris et toi؟ صافي quoi صافي. هادشي اللي كاين دابا تا هو. خير الامور اوسطها. قالت لي هنا، قلت لها حشومه. شوف شوف. نجاوبك. شوف عيرات. لا لا، عرفتي هادي باش ما نبين سميتها غنحط لكم conversation هنايا. شوش قالت لي، شوف. علي مشى. باينه فيك niveau quatrième. اللي لا غتجاوب، لا غتجاوب حتى يكون عندك بعدا باش تجاوب. غالي حط رجليه في فرنسا، في la France، وكرا استوديو ب 300 اورو. شتي فين ولينا؟ المهم اي وحده كتقول لنا الناس والله شوف. لا، الحقره ما مزيانه. شو اي وحده كتقول بليدار، شا راه الوالد ديالك تا هو راه جا من المغرب متغرب وريحنا صوبا هنا وولدك هنا وتزاديتي هنايا وليتي ساكنه خالقه في فرنسا، ماشي فرنساويه. شوف الواعر. تحيه لكم، تشاو.